السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة. النهاردة مع بعض هنتعلم كيفية رسم موجة، موج البحر وشفافية المية واهتزازات المية. هنشوف مع بعض وهتكون رحلتنا النهاردة مع بعض. اللي أنا بعمله حاليا بحدد مجسم الموجة نفسها. الموجة يعني لما ارتفعت عن المية عملت مجسم وعملت مساحة حددناها اهوت، عشان في المساحة دي هنعمل ملامح الموجة بتاعتنا. وزي ما تعودنا مع بعض احنا بنحدد مساحات، الشغل بتاعنا بنحدد مساحات. فوق مساحة السماء هنملاها بشكل سريع زي ما احنا شايفين، لون غامق ولون فاتح، وندمج اللونين معا بهذه الطريقة فتعطينا هذا التدريج. انتهت السماء، نبدأ في المية. طبعا السماء بين جزء صغير، أما المية مية البحر مالية الصورة بتاعتنا النهاردة. اللون الأزرق الكحلي واللون الأخضر التركوازي، درجات المية كما نراها في الواقع، وبعض الضربات الغامقة باللون الكحلي علشان تشكل وكأنها الأمواج من بعيد، ولكن بعد ما نضرب عليها الضربات باللون الأخضر تاني، وفي الآخر هندي جسور أضواء للأمواج اللي هي ارتفعت. بندي المية اللي هي في خلفية الموجة بننتهي منها أولا بشكل مبدئي، علشان عندما نقترب هنرسم الموجة بملامحها بإذن الله. طبعا الأمواج من بعيد أهو، بعض الألسنة للأمواج، وفي الجزء الشمال ده هيكون بعض الصخور والمية يعني مرتطمة فيها. وبنعمل امتداد للموجة بتاعتنا اللي احنا هنعملها من قريب، ولكن بنعمل الامتداد الأول اهوت. وبعض الأضواء في المساحة الفاضية اللي ورا الموجة. هي موجة داخلة علينا وراح اليم الشمال كده، والجزء اللي احنا عملناه البعيد ده امتداد ليها يعني. ومن هنا اغمق شوية من بعد الموجة على طول، عشان يديك حد فاصل بين الموجة اللي احنا هنعملها والمية اللي وراها. وندخل اللون التركوازي بضربات كأنها اهتزازات المية، ضربات بعرض الفرشة. ونبدأ نرسم الموجة بتاعتنا القريبة. احنا بنعمل حاليا ظل الموجة باللون الكحلي، ولكن عليه شعر يعني
أبيض بسيط خفيف. ادينا الظل مناسب للمية، والجزئية دي فاتحة، والظل جاي بألسنة كده لأن المية مهتزة وعاملة ألسنة طبعا. أما الجزئية اللي أنا شغال فيها دي هتكون أمواج ورغاوي، هنعملها وهنشوفها مع بعض بإذن الله. ندخل اللون التركوازي مع اللون الرصاصي اللي احنا عملناه ده، اللي هو خلفية الرغاوي. اما الجزئية دي هيكون يعني ما فيهاش رغاوي، فلون المية بان فيها. فاضل جزء ابيض اهوت اللي هو الموجة نفسها، المساحة اللي احنا حددناها. نبدأ نحط الوان الموجة. المية لما ارتفعت عملت شفافية كده، فبينت لون المية التركوازي الشفاف ده. هنعمله وهنحط عليه أضواء وظلال أيضا. بنحط لون مبدئي للمية الشفافة، علشان بعد كده نحط أضواء وظلال. الظل تحت اهو، هناخد منه ندمج ليم فوق وليم تحت. ألوان المية الزرقاء مع اللون التركوازي مع الخضار، وبنحط اللون الغامق بالنسبة للمية تحت اهو في الأماكن المنخفضة، علشان هنسحب واحنا طالعين ليم فوق كده اهو، اليم الفاتح، علشان نحقق التدريج اللوني اللي احنا عايزينه، او لكي نحقق التدريج اللوني المطلوب. وطبعا حتى الموجة نفسها المرتفعة دي فيها أمواج خفيفة، يعني المية مهتزة، طالع نازل عالي منخفض، فاحنا بندي الضربات الغامجة دي، ولكن ضربات مائلة مناسبة مع ارتفاع الموجة ومجسمها. تحت الموجة في أصلها برضو ضربات مناسبة في اتجاه المية، علشان أو لكي نضع بعد ذلك الأضواء. الاهتزازات في المية بنعطي اللون الغامق أو ظلها، علشان بعد كده نحط أضواء تظهر إن المية بترتفع وبتنخفض، وتظهر اهتزازات المية الواقعية. بعد ما حطينا الظلال يعني بنعمل عملية دمج للألوان، بنسيح الألوان في بعضها وبندمجها، والألوان لسه طرية كده. بندخل اللون الأخضر في بعض الأماكن. طبعا المية تحت صخور، في بعض الأماكن عميقة وبعضها ما فيهوش عمق، فبيحصل اختلاف في الألوان زي ما احنا شايفين كده. بدأنا نحط الرغوة أو الشلال بتاع الموجة وهو منصب، بيعمل الرغوة وبيعمل اللون الأبيض، ولكن احنا بنحط اللون الأبيض، بنضع أولا ظل اللون الأبيض، لكي طبعا أنا بتكلم باللغة العربية من أجل الترجمة، لأن الترجمة الكلام اللي احنا بنقوله
ويترجم، فبحاول أن يعني ننطق باللغة العربية. وضعنا اللون المبدئي للرغوة وشلال الموجة، لكي نضع بعد ذلك الأضواء في الأماكن المرتفعة، أضواء الرغوة نفسها وضربات المية في بعضها اللي شكلت اللون الأبيض اللي احنا شغالين فيه الآن. إذا نتعلم من ذلك ألا نضع اللون الأبيض مباشرة، ولكن نضع ظلال اللون الأبيض، بنظلل اللون الأبيض بلون الرصاصي حتى تظهر بعد ذلك الأضواء اللي هي هتكون باللون الأبيض، بتظهر بشكل ملفت وشكل رائع إن شاء الله. طبعا المساحات اللي أنا عملتها باللون الفاتح اللي هي المساحات الخضراء نفسها، بنبدأ نضرب فيها بعض الضربات برضو، أضواء مناسبة ليها وظلال برضو مناسبة ليها كما نرى باللون التركوازي. كلمة برضو دي ما يعني مش ملهاش أساس، المفروض كذلك. يعني هنحتاج وقت على ما نتعود على اللغة العربية الصحيحة كي تتم الترجمة بشكل يعني مفهوم. كلمة برضو وعلشان، هذه الكلمات غير مفهومة، ولكن يعني بنحاول. شوف جسور الضوء، شوف ايه بس، بلاش شوف دي برضو، انظر كيف نضع جسور الضوء للأمواج الصغيرة، ثم نقوم بدمج اللون الفاتح مع بقية اللون، فتعطينا هذه الحركة، حركة المياه وحركة الأمواج اللطيفة الصغيرة هكذا. نضع أضواء ونضع ظلال مناسبة لألوان المية باللون التركوازي، وحتى المكان المظلل نفسه يأخذ بعض الأضواء، ثم نرتفع بعد ذلك بالنسبة للرغوة، رغوة الموجة وهذا الشلال وهذه الضربات المائية، بنضع الأضواء في بعض الأماكن المرتفعة تجاه الضوء هكذا. بدأ يظهر اللون الأبيض على اللون الرصاصي الذي وضعناه مسبقا. مجسم هذه الجزئية يظهر عندما نضع الأضواء في الأعلى ونحافظ على الظلال في الأسفل، فيظهر هذا المجسم. شيئا فشيئا توضع الأضواء في أماكنها، وطبعا هننتظر قليلا حتى تجف الألوان، ثم نضع باللون الأبيض مرة أخرى فيظهر بشكل واضح. نتنقل بين عناصر الطبيعة
ونعطي ملامح هذه العناصر. الجزئية دي نغمجها شوية، ابتعدت، ولكن لون المية واخد للزيتي قليلا والرصاصي. ألوان المياه متغيرة ومتداخلة. بعض التباين بين قطع المياه المتلاطمة، ثم نضع الإضاءة في الأعلى بشكل متعرج يناسب طبيعة المياه. وبعد وضع الضوء في كل مرة نقوم بدمج الألوان. وهنا نضع الرغوة واللون الفاتح جدا في العالي، وأيضا نقوم بدمج اللون الفاتح مع بقية الألوان هكذا. ألسنة وأمواج أحدثت، يعني نحن اقتربنا من الشاطئ، وفي رجوع المياه للبحر مرة أخرى تشكل هذه الرغوة وهذا اللون الأبيض. ولكن حتى هذه الألوان تأخذ أيضا أضواء وظلال كي تبدو وكأنها أمواج كثيرة وحركة كثيرة وكبيرة. كما قلنا، يعني أسسنا لهذه الرغوة باللون الرصاصي، والآن نقوم بوضع اللون الفاتح الأبيض أو الرصاصي الأفتح، ثم نضع عليه بعد ذلك باللون الأبيض أفتح وأفتح كي يشكل لنا هذه يعني الرغاوي اللي احنا بنشوفها في المياه عندما ترجع المياه إلى البحر مرة أخرى. ضربات بشكل عشوائي إلى حد ما، ولكن لو لاحظنا وركزنا شوية نلاحظ إن احنا عاملين أمواج ورا بعضها كثيرة، وعندما نضرب باللون الفاتح الأبيض هنضرب في أعلى الأمواج أهو هكذا. كل موجة في الأماكن العالية فيها بنحط جسور الضوء هكذا، ولسه هنضرب بلون فاتح أكتر في المرتفعات. هذا الفاتح، هذا اللون المضيء كي تشكل يعني أمواج. إذن هذا اللون الفاتح أو الأبيض يوضع في أعلى أو في قمم الأمواج التي ابتدأناها. يوضع في القمم فقط، ثم بعد ذلك ناخد من اللون الفاتح ونقوم بالدمج عندما ننزل إلى الأعماق. ندمج اللون
فاتح في اللون، لون الظل. ادي الصخور، هذه رؤوس الصخور الظاهرة، مكان صخور مغمورة بالمياه، صخور غمرها أو غمرتها مياه البحر. تظهر يعني بعض الرؤوس، وسنقترب ونرى ونحن نضع شلالات المياه التي تنحدر من على بعض هذه الصخور. بعض هذه الصخور سينحدر من عليها شلالات مياه البحر نتيجة من اهتزازات المياه. بعض الأضواء على الصخور، هذه المياه وهي تنحدر من بعض الصخور. لنكمل امتداد الموجة باللون الفاتح، يعني وضعنا لون مبدئي للرغاوي أو رغوة المياه باللون الرصاصي، ثم باللون الأفتح لون الضوء نضع على قمم هذه الأمواج المتلاحقة، كما قلنا أنها امتداد للموجة القريبة أمامنا. نعطي إضاءة أعلى على قمم الأمواج. نرجع مرة أخرى للرغوة ونضع الأضواء الأعلى في القمم. لتبدو مضيئة كما نرى. عندما تجف الألوان نضع الإضاءات بسهولة، وتظهر الأضواء بشكل عالي هكذا. ولكن الأضواء في الأماكن المرتفعة والأماكن التي تواجه الضوء، ونحافظ على الظل في الأسفل. بعض النقاط البيضاء والرذاذ الأبيض اللي هو وكأن المياه ترتشط. مش عارف ترتشط ده يعرفوا يترجموها ولا ايه. مش لاقي لها تعبير تاني. وكأن المياه تبعثرت. وأخيرا يعني بعض الأمواج الخفيفة بندي لها ملامحها البعيدة، وبعض قمم المية الخفيفة بتاخد خطوط رفيعة كده بتحدد ملامح الأمواج الخفيفة دي. حتى في القريب برضو هنعملها زي ما نشوف مع بعض، علشان يعني نكون بذلك قد يعني وصلنا لنهاية رحلتنا النهاردة. كانت في البحر وكانت مع هذه الأمواج
اللي بتمنى من ربنا ان احنا نكون استفدنا بيها وأضفنا لكم معلومات جديدة، وإلى أن نلتقي، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.